من بعد participer à la mise en exploitation et au support technique de l'application. يعني انت تخططتي ديفلوبيتي لابليكاسيون ولا لو سيت، قاديتي الشغل ديالك مزيان، جربتي كلشي خدام، غتعطي هذاك الشيء للكليون ديالك مزيان. الا كان بروجي حقيقي كان الاستاذ راك كتجي دير ديمونستراسيون ولا كذا. الا كنتي بروجي عند كليون حقيقي ما فيها باس توقف معاه حتى سكون ابل هنايا كدير لو سيبور تكنيك. كتقدر ماشي ما فيها باس، كتقدر تكون هكا درتيها غراتويت، كتقدر تكون غتخلص عليها. يعني كتمشي كتانستالي ليه هذاك اللوجيسيال اللي غيخدم به، كتعطيه ميم بحال مانيوال ديتيليزاسيون. عرفتوا فاش تنشريو حنايا شي ماكينه الصابون ثلاجه كذا كنلقاو شي دفيطير كون ابل مانيوال ديتيليزاسيون، كيقول لك الا وركتي على هذا البوطون غيوقع كذا، الا وركتي على هذا يوقع كذا. حتى انت وليتي دير بحال هكاك. علاش؟ حيت انت يقدروا يكونوا عندك ديك اليوم ما كاينينش في المغرب كاع، غتبقى انت ديبلاسي عندهم. تقدر تصوب ان ديتيليزاسيون اللي هو بحال هذاك الدفيتر اللي قلت لكم، ولا فيديو، ولا المهم كدير شي حاجه اللي داخله في لو سيبور تكنيك، ان الشخص لو كليون اللي غيشري من عندك هذاك اللوجيسيال ولا لابليكاسيون ولا صافي هو يتصنت لهذيك الفيديو ولا يشوف هذاك المانيوال، غادي يعرفك كيفاش يستخدم لو لوجيسيال. هذا هو الجزء ديال لو سيبور تكنيك. وبيان سور هكذا غيكون تقادا البروجي، يعني صافي تسالى من الاول حتى الاخر. Perspective professionnelle. Après quelques années d'expérience réussie, le développeur digital peut évoluer vers diverses fonctions selon ses aptitudes et motivations. انت يعني كتبدا الشركه تقدر تخدم في داكشي اللي بغيتيه ولا ما بغيتيهش، تقدر تقول اجي نعطي راسي فرصه ونخدم. حيت انت دابا فاش تكون يلاه خديتي الدبلوم كتسمى ديبيوتون، انت ولا اي واحد انجينيور اللي بيكون خدا ديبلوم باقي عمرو ما خدم كيتسمى ديبيوتون. هو باش يبغي تحيد داك لو تيتر تاع ديبيوتون وتبدا تشوف لا في بروفيسيونيل. الشركات كنقدر نخدم في اي حاجه ماشي مشكل ونصبر، نقدر حتى لو سالير يكون ناقص شويه ونصبر. الا كانت هذيك الشركه غنستافد منها انا بزاف، ولا ديك البلاصه غنستافد منها بزاف مزيان. يعني يقدر ما يكونش تركيزي على الصالير في حد ذاته ولا على الخدمه تعجبني هي الاول، حيت انا عارف راسي سورتو الا خدمتو في البريفي عارف ان ليفوليسيون كتكون مزيانه. كي قلنا حنا المره اللي فاتت في البريفي انت هو لا كومبيتونس ديالك، كلما طورتي من ذاتك وصلتي صافي كل ما غتمشي مزيان. ماشي انت هو تقول اجي انا غنقبل بواحد السالير اكس صافي غيبقاو يحبسوا عليا. لا، ما غيبقاوش يحبسوا عليك. تصبرتي واحد العام هذاك السالير يقدر يكون قليل، ولكن كتاخذ اكسبيريونس من عندهم هما نيت ولا خدام وكتقرا ولا شوف، كتقدر ديك الساعات تولي كتدفع لي بوست اللي اصلا نتايا ما تقدرش تدفع ليهم انت ديبيطون. نتوما دابا انا كنصحكم انكم خير الله تبداو تقراو ودخلوا للبلايص فين كيكونوا لي زوفر دومبلوا، دخلوا ليهم كاينين كتبوا طلبات العمل ولا لي زوفر دومبلوا تكنيسيان اون ديفلوبمون. دير راسك بحال وليتي تقلب على خدمه في انترنت ودخلوا شوفوهم، غتلقاو ان اغلبيه ديال لي زوفر اللي كيكونوا طالبين ليكسبيريونس، قليل اللي كيكونوا باغيين ديبيطون. فانت غتولي ديك الساعه ملي غتكون دوزتي واحد عامين ديال ليكسبيريونس تقدر تدفع ليهم، وديك الساعه كتدفع كيولي عندك تيتر مختلف. ماشي تيتر باش دخلتي تقدر المره الاولى تكون دخلتي لواحد لو بوست سميتك في ديك الشركه ديفلوبور ديجيتال. من بعد ها هما هنايا كاينين بزاف ديال التخصصات كي قلت لكم حتى قبيله. كاين تقدر تكون كونسيبتور، تقدر تكون رياليزاتور يعني غير ان بروغرامور، تقدر تكون خدام كاركتيكت لوجيسيال اكسيتيرا اكسيتيرا. المهم كاين بزاف بحال دابا هادو داخلين في الكوتي تكنيك، كاين كوتي ميتي، كاين كوتي انكادرومون بحال شاف دو بروجي عنده خدمات. وشاف دو بروجي اغلبيه تيكون مر من هذيك المراحل كديفلوبور كذا وصل انه يكون شاف دو بروجي بمجموعه ديال الاشياء اللي اكتسبهم في هذيك المرحله. يقدر كاع يمشي يكون قرا على كيفاش يولي شاف دو بروجي اكسيتيرا. هو ما بغاش يكمل مثلا حياته هو كيديفلوبي في لي زابليكاسيون. الانسان كيتطور عادي، كيتطوروا حتى لي تيتر ديالو. وانت باك بلس 2 حيت انت ملي كتخدم تتولي ديك الساعه ليكسبيريونس هي اللي كتحسب لك. ماشيش تنقولوا لا انا باك بلس 2 خاصها تكون باك بلس 3 وباك بلس 5 وكذا القرايه زعما. لا، فاش تخدم تتولي حتى ليكسبيريونس كتحسب لك، كتقول ليها بلس 2 ans ديكسبيريونس بلس 3 ans ديكسبيريونس بلس، هي اللي كتحسب لك من غير القرايه. القرايه
او ليكسبيريونس اللي عندك مزيان. دونك هكذا كتقدر انت واخا انت في الاصل عندك ديبلوم ديال ديفلوبور ديجيتال، كتقدر تكون شيف دو بروجي ماشي مشكل، على حساب ليكسبيريونس اللي عندك، على حساب كيفاش استفدتي من هذوك العامين ولا 3 سنين ولا اللي قضيتيهم في الشركه ولا في هذيك البلاصه فين خدمتي فريلانس ولا شوف. اي بيان سور كتقدر تكريي الشركه ديالك عادي، تقدر اصلا تكريها من الاول، غير الانسان كيحاول ما امكن انه يكون عنده الكفاءات اللازمه باش الا كري شي حاجه توقف وتزيد، ماشي غير يكريها وطيح. داكشي علاش كاينين الناس اللي كيبغيو يمشيو يشوفوا الشركات يخدموا فيهم، عاد كيكري من بعد هو الشركه ديالو باش ديجا كيفهم اش من دومين يخدم، كيفاش يقدر يجيب لي كليون، كيفاش بمجموعه ديال الاشياء. مي نتوما عندكم الحق انكم تكريي الشركه ديالكم في الدومين ديال لي سيرفيس انفورماتيك، يعني انت كتصاوب نيشان مباشره تجي تلقى لي كليون كي قلنا ديك المره وتتصاوب ليهم لي سيت ولا لي زابليكاسيون ولا وتتخلص عادي. كي قلت لكم تقدروا ديروها نتوما ديبيتون، تقدر حتى تمشي تضرب خدمه شويه يعني مع الشركات عاد ترجع من بعد ديرها. فوالا ندوزو لو troisième point اللي هو déterminer les aptitudes et connaissances pour pratiquer le métier. فوالا دونك باش تكونوا تبراتيكيو لو ميتيي ديال ديفلوبور ديجيتال خاص يكون عندنا دي كومبيتونس. حنا قلنا كفاءات، نشوفوا بعدا اصلا التعريف ديال لا كومبيتونس. شوفوا هنايا شنو كيفاش عندنا التعريف، كما كتشوفوا عندنا لا كومبيتونس بروفيسيونيل مقسمه لثلاثه الاجزاء. جو سي يعني لو سافوار، يعني اش لي كونيسونس لي زانفورماسيون اللي كنعرف داكشي اللي قريت كذا، العلم المعلومات قريتهم بدبلوم ولا قريتهم ثقافه عامه اوتو فورماسيون ماشي مشكل، المهم كيتسماو لو سافوار، ماشي ضروري جبتهم ولا قريتهم بسيرتيفيكاسيون ماشي مشكل. المهم قاري انا راسي عام، هذيك هي جو سي كنعرف، هي جي ابري اي جي كومبري، عارفهم قريتهم وضابط الشغل دخلتو راسي مفهوم واضح، هذاك العلم سي لو سافوار. ابري لو سافوار فير، لو سافوار فير يعني اش جو في. شنو الفرق ما بين جو سي و جو في؟ جو سي تري بيان، جو سي تقدر تكون سون براتيك بلا ما نبراتيكي، جالس نشوف لي توتوريال كنصنت لي فورماسيون كذا، جو سي فهمت. ولكن جو دوا براتيكي، دونك خاص تكون عندي واحد بحال نقولوا جناح، داكشي كيمشي بتوازن، خاص يكون عندي واحد الجزء تاع لو سافوار فير، سيتادير انني انا هذاك الشيء اللي عارفه براتيكيتو. اصلا حنا دابا لو دومين ديال ديفلوبمون ديجيتال سي لا براتيك، راه واخا دوزت قلت لكم امتحان بورقه وستيلو سي لا براتيك، ما غاديش تخدم حيت كتعرف ورقه وستيلو، خاصك تبراتيكي. داكشي علاش قلت لكم ديك المره ان شاء الله حاولوا ما امكن ديبانيو على ان بيسي، ضروري لمصلحتكم نتوما، حيت هذا تكوين مهني وممكن تبداو تخدموا عادي. راه كاين اللي كيخدم هو تيقرا وكاين اللي كيخدم من ورا الدبلوم مباشره، تقدروا غير تعرفوا كيفاش تجيريو نتوما راسكم. دونك جابليك جو براتيك، عندنا مرحله لو سافوار لا براتيك. ماشي ضروري انا نجلس نقرا عاد نوض نبراتيكي، كاين ابروش تاع داكشي اللي عرفتيه خدم فيه، عمل به، كي كنقولوا عرفتي هي الكلمه اعمل بها، ما تسناش تكون اكسبير في الهضره في لو سافوار عاد تقول اجي نبراتيكي. سي بون مثلا حنا غنتعلموا لاش تي ام ال، ما غتسناش تسال لاش تي ام ال كور عاد تقول واجي نهز هذاك البيسي صافي الاستاذ سال الكور، ولا انا مشيت قريت لو كور ديالي كامل وعرفتو واجي دابا حتى ما غيكون ضاع لي حتى معلومه اجي نبراتيكي. لا، الجزء اللي قريتو كنبراتيكي وانا غادي، الجزء اللي قريتو كنبراتيكي، كنكون هاد الاجزاء بجوج ديال لا كومبيتونس جو سي اي جو في. ركزوا عليها مزيان لان قلت لكم ديك المره اتونسيون من دور المتفرج، من ان واحد غير كيتفرج في صاحبو خدام ولا كيتفرج في استاذ خدام ولا مثلا استاذ ديال الداتا شو هو تيشوف فيه، يهيأ له انه فهم. فهمتوا؟ يهيأ له
انا كنقولها لك غتحس فهمتي، كون عاك انت غتحس ما فهمتيش. بروبليم سيكو غتحس فهمتي، ما تتحس بالدقه حتى من بعد. دونك سيلفو بلاي، واخا مثلا يكون ما كاينش الوقت انك تجرب كلشي في القسم، خاصك تجرب كلشي نتايا في الدار. حنا دو توت فاسون في لا فورماسيون ديالنا كان ضروري كتمشي كتعاودي التي بي، ما قالها لك حتى حد. اضعف الايمان هي تعاود داكشي اللي قريتي 100%، ماشي 95%، خصو يصدق 100%. هذه اضعف الايمان. اللي بغى يزيد شي حاجه هو يصاوب شي اكزرسيس اخر، يصاوب شي تي بي اخر، برافو، هذاك غادي يطلع دغ. ولكن اقل حاجه داكشي اللي عنده خصو يمشي يكون، ماشي يمشي هو، الا كاين الدراري اللي غير يبراتيكو في القسم غيصاوبوا كلشي وفاهم، ولا دار شي غلط الاستاذ غير ينصحو بحال هكا كيفهم وصافي وخرج. هذاك نورمالمون خصو يمشي يزيد شويه في الدار يطلع النيفو ديالو في حوايج اخرى. ولكن واحد اللي حاول وما صدق ليه والو خصو يمشي يتسارح، يقدر يكون تعصب وتقلق وهذا، ولكن ما خصوش يستسلم. خاصو يمشي اول حاجه يصدق ليه هذاك الشيء اللي ما صدقش ليه في القسم، خاصو يصدق ضروري. لاننا كي قلنا كنقراو لي باز ما نقولش ولا ما صدقش هذاك التمرين. انا من دوك 10 تمارين اللي درنا من 10 لي تي بي 8 صدقوا، خاصهم يصدقوا 10. اش كيقرا لك الاستاذ؟ راه كيقرا لك الاساسيات، خاصك يصدقوا. كي قلنا الاساسيات المثال ديال الالفابي خاصك تعرف الحروف كاملين، عاد تبدا تتكون في الجمل المفيده ونشكلوا فيهم اكسترا. ما نقولش لا انا كنعرف الف وباء بارك عليا، هما اللي نديروا الجمله حنا في هذاك الشيء الاخر ما غاتعرف والو. سي بون. دونك عقلوا على هذه ان الاساسيات تتخاد كلها. كنحاول هي تقدر تجيني سهله ولا صعيبه على حساب جوج الحوايج، على حساب انا النيفو ديالي دابا واش عارف شي حاجه على لانفورماتيك وكذا، وعلى حساب لا موتيفاسيون ديالي. كاين اللي ما يعرف والو ولكن هو متحمس لو دومين وعاجبو كيمشي بحال شي واحد كيجري بسرعه، دغيا غتحس به مشى تلونسا. كاين ثاني واخا هو ماشي موتيفي ولكن داكشي قراه وعاودو، قرا شي فيليير هنا شافو هنا الله اعلم يجي هادشي ساهل، شافها وعاودها زعما علاش ما غيجيش ساهل؟ هادو غيجيو ساهل. كاين الناس اللي ما غيجيش ساهل خاصو غير يبذل المجهود. كل ما بذلتي مجهود في الاول من بعد كتحيد عليك هذاك، كينقص المجهود وكتطلع لا كاليتي. اخر جزء في التعريف ديال لا كومبيتونس هو لو سافوار اتر، اللي هما لي زاتيتود ادابتي لو كومبورتمون، داكشي التصرفات اللي كندير. هنا كنقدروا ندويو في لا كومبيتونس بروفيسيونيل. كاين كي قلنا لو سافوار طريقه ان داك لو سافوار انا نبراتيكيه، ماشي عا كنجمع معاهم في لونتروتيان اللي كيعطيني شي تيست تكون والو، لا. ثاني هاد لو سافوار اتر يعني لي كومبيتونس ديولي بحال جزء تاع سوفت سكيلز، كيفاش كنخدم، كيفاش كنتصرف. الا واحد درت معاه الكلمه انا غنجيب ليه بروجي راه كنجيبو داك كيفاش كنتصرف. هذه هي لو كومبورتمون اللي كنت ادابتا به. راه تقدر تكون واعر كتصاوب داكشي مزيان وداير لينا خدمتك رخيصه شويه ولكن ما عندكش الكلمه، ما عرفتش شكون اللي غيبقى يخدم معاك اللي ما عندكش الكلمه. زعما شكون غير ريسكي هو كل مره تقولي نهار خاصو شهر، ما عندكش الكلمه مشكله كبيره. ما عندكش الوقت مضبوط كدير معاه غينيون حتى ما عرفتش مشكله كبيره. هذه ما داخله لا في لو سافوار لا في لو سافوار فير، هذه داخله في لو سافوار اتر. لو سافوار اتر هي اصلا كانسان اللي كانوا فيها تصرفات مزيانين، ولا ما كانوش فيها ولا بغيت نخدم راه هادشي اللي خصو يكون. الا شفتوا دابا اي واحد ديال الخدمه ديالو راسو، اي خدمه احتقرتيها انت، احتقر اي خدمه وشوفوا امتى كينوض وكيمشي كيمشي يجلس في الموقف ويتسنى، ولا مول الحانوت حال الحانوت امتى وكذا، وعنده واحد الطقوس خصهم يديرهم. الا ما دارهمش راه ما كايناش، ما فرض عليه حتى واحد تجي مع الوحده ونص تخرج مع 6 ونص كذا خدمته هذاك حر ديالو كي كنقولوا. ولكن هو عارف بانه سي لو سافوار اتر، عنده واحد الطقوس كي خاص يكون فيهم الا بغى ينجح في هذاك العمل ديالو مزيان. انت اللي لك انت كتمشي تخيلها كتمشي عند شي مول الحانوت ديما كتلقاه ساد، ما غتبقاش تمشي مريض كاين غتلقاه ساد، كتقول اللهم نمشي عند واحد ديما حال. وهكذا هذاك هو كيجلب لك ليا نفس الحاجه. انت ملي تكون عندك الكلمه ملي كدير شي داكشي اللي قلتي كديرو اكسترا، كيكون واحد لو كومبورتمون مزيان، سوي سور كو ما غتلقاش مشاكل. المشكل كيكون غير في الكليون الاول باش يجي. Voilà. Donc, une compétence est un pouvoir d'agir, de réussir et de progresser.